عليكم. اليوم الفيديو رح يكون عن رح نتصل على الناس ونحن حاطين سماعات. Okay، الموضوع رح تفكروه هو هيك بسيط، بس لما نبلش التحدي رح تشوفوا قديش رح يكون بضحك وكثير ممتع وكثير متحمسين نحن، يعني عن جد التحدي كثير متحمسين لحتى نسويه. فقبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام وتيك توك وسناب شات وفيسبوك، الروابط كلها تحت بصندوق الوصف. وبس يلا نبلش. Okay guys، قبل ما نكمل الفيديو حابين نحكي لكم عن تطبيق جديد. كلنا عنا احلام، والاحلام بالعادة بتتطلب فلوس، بس من وين فينا نحصل الفلوس هاي؟ حولوا الدقائق المجانية لارباح ثابتة. كيف؟ تعالوا نحكي لكم كيف. الحل ممكن يكون على تطبيق Pocket Option. خلونا نحكي لكم بالتفصيل اكثر. تحتوي هاي المنصة على اشارات تداول، مؤشرات ووظيفه تداول اجتماعية فريدة، بحيث فيكم تنسخوا صفقات المتداولين الناجحين. بفضل هذا الشيء فبيوفر لكم كثير من الخيارات لحتى تكسبوا فلوس، وبتقدروا تسكروا صفقاتكم المربحة الأولى ب 30 ثانية بس. والدعم موجود 24 ساعة طوال الأسبوع بحال صارت أي مشكلة بالمنصة. وكمان في بطولات يومية بمشاركة مجانية بجائزة مالية بقيمة $250. وإذا أدخلتوا الكود الموجود على الشاشة بتاخذوا خصم 60%، يعني إذا عملتوا إيداع ل $100 بتاخذوا $160. Wow، شو عم تستنوا؟ جاهزة؟ كثير جاهزة. بدنا نلعب حجر ورقة مقص لنشوف مين بده يبدأ. Okay يلا، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. الحمد لله مو أنا. رح نتصل لمصطفى، ومصطفى ما بيعرف شو فكرة الفيديو، فهو رح يضيع وما رح يفهم شيء. Okay، رح اطلب منه اشياء، انت رح تحكي، بالك عليك تحكي. Hi الين، هلا يا الين. شو عم تعمل؟ بنفطر انا وماما. شو؟ بنفطر انا وماما. انا انا قاعدة. نعم؟ انا قاعدة عم برقص. كيف؟ عم برقص، عم برقص. ليش؟ طب طيب انا مجنونة. طب استني، انا بدي شي ربع ساعة بوصل وخلي برقص معك. انت مجنون شي؟ ليش؟ لك ارقص ارقص ارقص. يلا هلا هلا اسوي لك streak على السناب. نايمة. نايمة؟ غفيانة غفيانة. شو هاي؟ ما تتدخل. شو انت؟ ايش في؟ يلا روح اركض، روح. اركض؟ Bye. شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ شو تتوقعي مصطفى قال؟ ما بعرف، بس بحسه يعني قاعد يسبسب علي. اقسم بالله مو طبيعي، انا عم بفتح ضحك، انا اعمل لك هون رقص هون رقص. حسيت انه لازم نتصل على حدا ما بنعرفه ابدا، مثل مطعم، مو مطعم عربي، مطعم هندي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كافيتيريا؟ كافيتيريا فود برجر. شو بتبيعوا؟ فود برجر، فود برجر. حمص؟ فود برجر. شو شو hot burger؟ شو بتاكلوا؟ شو بتبيعوا؟ أنا جوعانة. جوعان؟ إيه. شو تبغى؟ ما بعرف. كله موجود. شو هو يعني؟ شو فيه؟ ده شو؟ ما بعرف. عصير؟ مندي؟ برجر؟ برجر فيه. قوزي؟ ايه شو؟ كم؟ بس؟ الو؟ الو؟ في 2 طابق بس. اكل اكل. سكر. شو عملتي؟ ما بعرف. شو اخر شيء راح وصوت، سمعت صوت حدا عارف، قلت خلص بكفي يعني. شو صار؟ الله يوفقك، شو سأل؟ بعدين بتشوف. يا الله. So رح نتصل لأنس، أنس الشايب. الو، كيفك؟ هلا والله. وينك؟ انا مروح البيت. ليش؟ الو. نمت؟ انا؟ ولا فقت؟ انا رايح انام. خلص روح نام. ليش شو في؟ روح يا زلمة خلص انقلع. شو في؟ أنا مجنونة؟ الو أنا مجنونة. مالك اجتك الحالة انت؟ شو؟ ما تعيط علي. خلص وطي صوتك، عيب عليك. اتصلت لمصطفى؟ ولا لسامي؟ يا حبيبي الله شو مالك لين؟ مشان الله. شو؟ خلص أنس عيب عليك. والله شكلك قاعد تلعب تحدي. ها؟ لا أنا عم ببكي. لا لا أنا عم تبكي. لا أنا عم تبكي كثير، زعلانة منك قالت لي. أفصل بوشك؟ شو؟ زعلانة؟ صح. يا الله. لا أنا شو عم تحكي أنس؟ سامعتيني؟ لا لحالي. احكي والله. لا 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 لا. لحالك؟ صح. لحالك؟ صح صح. صح. like، حط like. الو. انا مش سامع صوتك. لا لا. هل تسمعني؟ سامعتيني ولا لا؟ انا واحد لحالي انا. انت لحالك؟ صح؟ ايه. يا الله. ما بدي ما بدي خلص يلا bye، ما عاد ما بدي روح. يا شو صار؟ 3 دقايق المكالمة يا جماعة. شو عم تخبصي؟ بلا قولي ايه بتقلي صح، بلا قولي ايه، انت بتقولي هيك هيك يعني صح، هيك يعني ايه. هلا دور لانا. مين؟ اشوف. hi. هلا والله. كيفك؟ نايم. لا صاحي. شو عم تسوي؟ من الصبح صحاني من النوم. ليش؟ اتصل لي صحاني من النوم، قلت له ليش؟ ما اتذكر شو سولفت وياه قسما بالله، بس صحيت من النوم. رايح تنام؟ ها؟ كنت نايم؟ كنت نايم انا. انا okay مشان هيك. يا انا نمت الساعة 10. ليش؟ كنت اطالع مباراة الارجنتين تأخرت. قول من هيك. صارت اعمال شغب. سوق. اجلوا المباراة 3 ساعات تخيل. yay. والله لو انا كنت في الملعب يمكن تركت المباراة ومشيت. صرتي معي وصرتي مع مين؟ معك معك. صح. صح على شنو؟ انا لحظة. ما بعرف. ليش راسك عم بوجعك؟ حامل؟ شو؟ بضحك. صح. ليه بتتكلمي مع مين؟ bye. معك يلا. أنا. ليش كلمات متقاطعة؟ ما بعرف. راسي عم وجعني كتير. شو أشرب؟ ليش أحس قاعد أتكلم الذكاء الاصطناعي؟ ما قاعد. لا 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 لا. أنا. أنت؟ okay. أنا أفكر من 1 إلى 10 برقم، إذا عرفتيه أنت لي. okay okay يلا. 2. لحظة لحظة. زميلتي وين تروحون تلعبون كارتينج؟ ايه اليوم اليوم. أي ساعة؟ ما بعرف. بكرة أو بعد بكرة ما بتعرف. يمكن امبارح. ليش فطرت؟ ليش عم تضحك؟ طب وطي صوتك شوي، لا تصرخ لو سمحت. أنا ما قاعد أصرخ، أنت ليش قاعد ترفعي صوتك؟ لازم عم تصرخ. أنا ما أصرخ، أنت اللي قاعد تصرخي. بلا عم تصرخ. بتعرفين انت تغيرتي من يوم صار عمرك. لا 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 لا. انا مين؟ انت ليان؟ صح، انا نور ستارز. Okay. أنا يلا bye، انا bye، انا bye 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 bye. شو مستحيل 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 فضيحة الانسان. يا God يا الله فضيحة، بس لا صراحة بضحك. يا الله. احلى مكالمة لهلا هاي. حسيت انا صراحة يعني حسيت حالي مبسوطة انا عم بحكي. هلا صار وقت اخرب العلاقات بينك انت ولولو. لا ايوه ما حذرتك. لا لولو لولو. شغلي اغاني. عاد شو بدك تقولي لي؟ لا اكل طيب بس. شو؟ حطتني مشغول. Again again. حكي حدا، استنى. الو. الو. هلا. كيفك؟ اشتقت لك. شو عم تسوي؟ عم سوي كيك. صح. شو صح؟ جوعانة. تعي كيك. اجي لعندك اكل؟ ايه ايه تعي. بس ما بحب اكل. نعم؟ ما بحب اكلك. لا الله يسامحك. مو طيب. ايه؟ شو بك نانا كل مرة عم بصير بطني يوجعني. نعم؟ بطني بصير يوجعني. عن جد عم تحكي؟ كذابة هذيك المرة. زبيب زبيب ما بحبه، مو طيب. نانا وين عم تحكي لملين؟ الو. معك معك. ايش لك عم تحكي نانا شو في؟ عادي شو يعني؟ هلا اكلك بوجع لك بطنك؟ ايه. خلص طيب ماشي. اطلب لك شي شغلة. استني شوي، استني استني، اجي اجي. طيب بطلب لك بطلب لك، ليش معصبة شو؟ لا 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 بس هلا الك اكل هلا. هلا okay بطلب لك. انتي انتي الك اكل اكلك. اكلي اللي عاملته؟ ايه. خلص طيب. بس بخاف استفرغ. طب ما هو عم تقولي بطنك عم وجعك، شو اسوي لك طيب؟ وين ليه؟ لا wait stop لولو لولو stop، والله ما بقدر، انا اسفة والله بقلب على اليوتيوب، والله بقلب. حيوانة انا. والله ما عم تبكي. عم اقول شو عم تقولي اكلك بوجعني بطنك. كولا يعني انت بتصدقي؟ لك المشكلة انه هذيك المرة اخر مرة قعدت اتذكر انت اخر مرة لما عملت شاكرية وكبسة. كان بشهي والله. وما اطيب وما والله sorry sorry لولو، والله بقلب هاي الكلبة. ليش عم تبكوا يا جماعة شكم؟ والله ما اصلا انا بقلك حاطه سماعات واللي بتقلي عليه بقوله انا مو سامعتك. قولي والله. والله فعم تقلي هيك اشياء وانا ما بدي اقول، ما قدرت استحمل صراحة اكمل. يلا يلا جايين ناكل عندك هلا. والله والله عم مقلب. ها والله. قولي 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 حطوا له like و subscribe. يلا ما تنسوا تعملوا like و subscribe على القناة للانا ولين، واحلى مقلب بلولو صار. مشكور. يلا bye bye. شايفة ما قدرت استحمل، انت حيوانة. انا بتخربي علاقات. Guys هيك بكون خلصت مقالب بالناس اجمعين. كان بودي صراحة اكمل بس خلص ما عاد قادر، هذا اقوى شيء. حابين جزء ثاني اكتبوا لنا تحت، اكتبوا لنا لمين نتصل، واكتبوا لنا كمان اذا حابين مقالب ثانية او افكار ثانية حابين نصورها تحت بالكومنتات. وبس بنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس، واكتبوا لنا من احلى مكالمة حبيتوها، من اكثر وحده ضحكتوا عليها. وبس.